انا ابن مجاهد، عمي الحاج عمر حبيب بوي الله يرحمه. راني باغي هذا المتحف يتبع المستغانم، بصح يبقى في سيدي الخضر، خاطر انا عندي banque de données وراني جاي من الصالون d'Akidane. بهذه المناسبة نهدي لك اكبر هديه على نوفمبر، نقول الاستعمارية الدساسه: لميتينا ذا اللمة وكسرتي علينا الحرمة وقتلتينا العلماء، نطلبوا ربي معانا محمد يا نبينا. فرنسا والله ضربه، فرنسا راحت اهرن والحركة راحت ازمن، الجبهة راهي فرحان والحركة راهي هربان. استعدوا ذوك الشبان، ريحونا من ذو الغبان، قاموا فسيان وقبطان والديسيه والنظام والحرية للاسلام. احنا اسلام من بكري. قيومي راح النهرو قال له كيفاش نديروا؟ قال له نديروا مصفوف صفوف ونقسموا عليهم المصروف، كي نربحوا الحرية، كي نربحوا الاستقلال ونزيدوهم شوية. شوفوا شوفوا يا المرندين يا اللي بياعين الدين، هكذا الجيش التحرير وفرنسا راحت في الحين ودينا الاستقلال وحمدنا رب العالمين. يا فرنسا يا التركية، يا فرنسا يا التركية، انت اللي قتلتينا الشبان، خليتي الكبده مكويه والدمعه ويدان. ورا هذاك الجندي اللي يبغي ذاك الشعبي. تحيا الجزائر، تحيا.